انت ما تحبيش الراب، راكي تاتاكي في لا، انا مثل مستر يو، انا بسمع له كثير، يعني في غنية كثير بحبها لإله. يعني انا كنت هذيك بالكويت، يعني لما يعني كان في ناس بيحكوا الا على الجزائر انه في مغني لراب، يعني كثير حكيوا عليك، يعني ما بيعرفوك بس. ايه، بلقيس وباش تنرفيه هضرت له على الترشح ديالو للرئاسيه. شوفوش باللي بعاد. نحيني مغني راب، ديريني مخطط اعمال في سوناتراك، ما نستاهلش. شو عندك دبلوم؟ سبحان الله، راني نقول لك انا قاري التخطيط، قاري في سان ميشيل ثاني، قاري كذا، تقولي لي واش عندي ديبلوم؟ يعني نقدر بس ما سوناتراك، ما السوناتراك هذه مؤسسة وطنية تاع الجزائر. إيه، لا بس يعني الدبلوم c'est le poumon تاع الجزائر. انا نخدم مخطط اعمال تما. بس يعني بحكي على دبلومك، يعني ما فهمت دبلوم تخطيط، يعني انا ما بعرف يعني شو المجال. لازم تعيشي هنايا. تخطيط بشو يعني؟ تخطيط، planificateur des travaux. هاد يعني دراسة بالجامعة؟ هذه دراسة في سان ميشيل، تحكم هذا التكوين، هذا المتخصص هذا في. تكوين بالبكالوريا؟ إيه، لازم يكون عندك بكالوريا، لازم يكون عندك شحال من حاجة باش دير هذا التكوين. اي دعم، اي ديريني انا ماشي rappeur، انا برك مخطط اعمال كيما راني هكا. إيه. ما نقدرش نترشح. لازم يكون في مؤهلات. ما تشوفهمش باللي بعد على بعضها وانشهرت باللي انت مغني راب ومن بعد تروح للمجال السياسة. شوفي شوفي، نهضر معك حاجه، هادو اسمهم des aventures وحده. بس محسوبة عليك او معك. انا قلت لك انا تقمص، كاين différence entre انا ترشحت و différence entre انا تقمصت. ما نحكوش على هذا. نحكوش على هذا. اه هاوشتني هاوشتني، هاي هاوشتني، الله غالب، هي طايحة شغل من شوعه يا حبيبي. راكي شغل من شوعه. طحتي على الراب، طحتي على الفن الجزائري، طحتي على المعاهد. please، يعني كيف انه مغني راب راح يحكم الجزائر؟ مستر ابي، اللي الناس ولاو يهضروا فيك بالفصحى. درتي مليح اللي بعدتي المهراج هذاك حطيتيه. شنو؟ تفهمي العربية الفصحى؟ اكيد. انك تتعاملين معي كانك حاجة كبيرة. حاجة كبيرة. يعني انت كانك بريش انا عملاقة ديناصوره، وانا ايضا لا اعرفك و jamais عرفتك. ديناصورة؟ لا يا اخي، انا عم بعمل ريجيم، كيف هذا ديناصورة؟ والله العظيم بغيت واحد الاله. كون صريح معي، شو مشكلتك معي يعني؟ انت بزاف راكي طايحة حاجة كبيرة. لا، انت اللي تحكي انا عملت هيك وعملت هيك، مستر يو ما بعرف شيء عملت، يعني كان مستر يو انت يمكن شفته لبعيد، قلت لي مستر يو ما بعرف. انا نشوف مستر يو بعيد. ما بعرف، يعني ما انا بعرف. مستر يو حكمني معنقني هكا، ومن قوتها انا طويل عليه، يدو طالعه هكا وانا ماشي معاه، ياك ما حب. والناس كانوا يقولوا لي مستر ابي هيا قول له يدير معاك ديو، قول له يدير معاك ديو. قسما بالله ما قلت له، علاه؟ parce que عندي النيف. بس كيما هو شو artiste انا يعني؟ artiste. شو يعني مستر يو؟ لا غالب، راكي حابة تطيحي عليا خشينه، نطيح عليك انا اكثر. واش ندير لك؟ ومالا تعبسي فوقي. ما تقدر، والله ما تقدر. ما تقدر، انا جزائري، انا شنو ما نقدر؟ انت شكون انت؟ jamais سمعت بك، jamais شفتك في شو التلفزيون. راح اعمل لك انا اذا ها؟ انت ما تشوف تلفاز؟ شو راح اعمل لك؟ اسمعي، مضروبة انت وقيل على بالك. شو؟ انت مضروبة، جاب لي ربي. كيف؟ ما باليش. شو قال؟ والله. شو قال؟ لو كان بريتني سبيرز راهي ميته، نقول سكنك فيه سكن جنها فيك. شو يعني بريتني زوج. سبيرز؟ معليش نلبس نظارات. كما تحب. يعني من الاحترام ما تلبس عوين. مانيش عباك دوك الاحترام طاح راح يروح. كيف؟ والو، انا حاب نلبس نظارات. إيه، بعرف انها فيرزاتشي وهيك شيء يعني، بس يعني من الاحترام لحتى الاخت الناس امنيني تشوف. بالله، والله العظيم كي نولو في الزوخ دوك obligé نزوخ. فيرساتشي حرين تقال وغاليين. يا اخي، انت بدك تكون رئيس يعني، وانا ما بدي اكون رئيس. انا يعني. هو انا كتبوا عليا جران، انا عيطوا لي les émissions، انا العالم كاع سمع بيا انا. اكيد، العالم كله يعني. كانت مهزله، مغني راب بده يصير معليش. للرئاسيات. ايش مهزله. ان شاء الله برك ما تلاقيش مع مغني راب. ليش؟ هكذاك parce que انت تكرهي الراب انت. لا، ما بكره. تحبيش الراب انت. لا، ما انت بكره. انت متكبره انت. لا. انا نقول لك. انت jamais سمعت لو بك، jamais سمعت لو بك، jamais شفتك، انت jamais شفتك في حياتي أنا. لو كنت متكبرة يعني كنت طلعت هلا، بس يعني مشان الناس يلي نادولي للحصة ما رح اطلع. قال لك بالك انت ما تحبيش الراب، راكي تاتاكي في لا، انا مثل ميستريو. سمية أنا راهي بسمع له ترفد في كتير، الهضرة يعني في غنية وزعما كتير تفهم في بحبها les لإله. invités ديالها. الستوتة الستوتة راهي تزيد في الزيت في النار. ايه اكيد بسمع تحبي بزاف له. الغنى تاعو؟ لا، ما بحب كل اغانيه، بس انا في غنية هيك بحبها لإله عملها. واسمها الغنية تحبها؟ à toi. à toi، إيه، à toi. à toi. شوية mon petit cœur، شو؟ راكي تدراكي فيا وقيل. كيف يعني؟ انت تكحلي لاني سما، voilà واش راني نقول لك. الا راكي دراكينا مزوج غير ما شاء الله، راني داير خاتم en cas parce que c'est pas normal. يا أنا متزوج. يا زلمة، لو تشوف زوجي أنا كيف. مستقبل les prochains matchs لعبوا offensif. المنتخب الوطني يلعب devant une grande équipe. mais les Algériens فيكم شا بصح الهول كاع les Algériens. أجل عيون مشاهدينا ومتتبعينا في كل مكان. النهار، قناة الجزائريين في البرازيل. كوندور إلكترونيكس يقدم لكم مواقيت الإمساك. بزاف ولعبوا له على ال moral، وهذا واش راهي حابة سميه، شعلتها بيناتهم وقاعدة تتفرج. جزيريه يا دينك، ما تعاليش، راكي جزيريه، راكي جزيريه، كونك فحله ما تروحيش، راكي جزيريه. هذه رتيله، هذه دينك تعالي، تروحي ما تروحيش، نعرفك مرا راكي جزيريه. شد لي كادغ انا وياه برك، ما تشداش معانا. C'est bon. كي ديك la taille. خرجك الحس بلال هكا. الحمد لله اللي راح، حق ربي الحمد لله يا خو، صعبة يا خو، شتي كيفاش رايت؟ ما يخرج له الحس. دوك تجي. كيف كان؟ راح تجيب وقي les gardes corps، راح تجيب les gardes corps تاعها زعما. جات ب les gardes corps. تضرب البال وتلفت يديك direct. الله فاروق، قلت الحاجة ما عطت لك الزيت، قالت لك جابت زيتون هذاك من الشجرة اللي جدك يخمم على جدتك وردي انا ما الله يرحمها. لازم نضربك بكوبا. ضربني. ماشي نضربك، نتحفف لك، ندير لك تحفيفه شابه. ندخل هذا رحم في بابك. الامير عبد القادر. اتعرفه؟ عيب عليك، شكون ما يعرفوش؟ داير الشيخ في حاله، هذاك مؤسس الدولة الجزائرية المعاصره، وش خذني، انا محفي خططه. مليحه. اليوم ما نقدروش نروح، نخليوها الغدوة الصباح ان شاء الله، نروحوا بكري. الخدعة السما. ال vendange قطعوا العنب. voilà كنت في القعدة. اسمع عليا.